قصر يلدز التحفة الفنية التي يتكامل فيها الفن العثماني مع الذوق الأوروبي. قصر يلدز وبالعربية قصر النجمة الذي كان مقر السلطان عبد الحميد الثاني والحكومة العثمانية، والممتد على مساحة 500 ألف متر مربع. من آخر القصور العثمانية أرحب بكم أصدقائي لنقوم بجولة للقصر والتعرف على قصته، تاريخه، أجزائه، مقتنياته وسحر تصميمه. فأهلا وسهلا بكم. بالفناء الخارجي نشاهد قصر بيوق ما بين الذي كان مقر الحكم، وفي الأمام قصر شاليه أي القصر الجبلي. وهنا على الجهة اليمنى مساكن الضباط والمكون من طابقين. قصر شاليه هو قصر للضيافة وبجانبه نافورة مياه عثمانية رائعة مصنوعة من الحجر والرخام. المبنى الأول من قصر يلدز يسمى بيوق مابين أو بالعربية القصر الكبير، فهو من الخارج مصنوع من الرخام الأبيض الرائع، ويعد من أجمل مباني قصر يلدز ويقع في الفناء الخارجي. أما من الداخل فهو ذو تخطيط كلاسيكي بقاعة مركزية غاية بالروعة. الجدران مزينة بمرايا عملاقة مذهبة مع شمعدانات تضفي جمالا كلاسيكيا، أما الأسقف مزخرفة بزخارف عثمانية مذهبة مع ثريات كريستالية شرقية. هذا التناسق بين الزخارف المذهبة والمرايا والشمعدانات مع الثريات الكريستالية يضفي جمالا لا يوصف للمكان بصراحة. على الجانب الأيمن هناك سلالم كريستالية خاصة لنزول السلطان، وبجانبها غرف الخدم والحرس، وغرف استقبال للوزراء، وغرف للاجتماعات. من هنا كان المركز الإداري لواحد من أعظم إمبراطوريات العالم، أما اليوم فهو متحف لاسترجاع الذكريات. بهذه الغرف تم استقبال العديد من زعماء العالم بزمن السلطان عبد الحميد الثاني، وهنا كانت تجرى اجتماعات الدولة الهامة، كما كانت غرفة انتظار الصدر الأعظم الذي بمثابة رئيس الوزراء اليوم. الديوان الإمبراطوري هو ديوان إمبراطوري مثير للإعجاب، يحتوي على نوافير مياه رخامية على طول الجدران مع بركة رخامية منحوتة في المنتصف. الزخارف المذهبة المتناسقة وثرية الكريستال تضفي جمالا متكاملا مع النوافير، حيث كانت في هذه الغرفة تتم اجتماعات ومناقشة قضايا هامة بالدولة وسط صوت الماء الهادئ، ولربما كان صوت الماء لمنع تجسس الحراس والله أعلم. البناء الثاني أو القصر الثاني ضمن قصر يلدز هو قصر شالي، والتي تعني بالعربية البيت الجبلي. قصر شالي مكون من 3 أجزاء رئيسية، فهو عبارة عن دار ضيافة حكومية، مكان خاص بالسلطان، وقسم حرم السلطان وعائلته. بداية يتم عرض بعض مقتنيات السلطان عبد الحميد الثاني من قلادات ومجوهرات والأثاث الخاص به، حيث تم صنع الكثير من هذا الأثاث الشرقي الرائع داخل القصر بناء على ذوق وتصميمات السلطان عبد الحميد الثاني. نجد الكثير من المنمنمات العثمانية الرائعة، يوجد ساعات، شمعدانات، لوحات، فازات. وعلى الرغم من تعرض القصر للنهب والسرقة بعد سقوط الإمبراطورية العثمانية، إلا أنه ما زال يحتوي على الكثير. تم بناء هذا القصر من الخشب والرخام، حيث أن البناء مكون من 3 طوابق خشبية وطابق سفلي حجري خاص بالخدمات، حيث يتضمن القصر على 60 غرفة و4 قاعات رائعة كبيرة. في هذه القاعة الرائعة التي تسمى قاعة العرض،
كان يستقبل السلطان عبد الحميد الثاني الدبلوماسيين الأجانب بهذه القاعة تصميم خاص مختلف عن باقي القاعات، مثل الاستقبال والإطعام والاحتفالات، حيث الجدران مغطاة بقماش من الساتان الأحمر مع النجوم البيضاء، مضافا لها أثاث شرقي ممزوج بالصدف لتضفي تناغم أخاذ مع الثريات الكريستالية والستائر. في هذه الغرفة تم رسم خريطة الإمبراطورية العثمانية عام 1894 على هذه السجادة في القاعة. المواقد والمدافع الرخامية بتصميم جميل نجدها في كل غرفة بالقصر، وهنا جزء من قسم إقامة حرم السلطان، حيث نلاحظ جمالية التصميم والزخارف مع المواقد الرخامية الكبيرة لتضيف سحر على المكان. أما هذه الغرفة فهي مخصصة لرئيس الصدر الأعظم، والذي يقوم بمثابة رئيس الوزراء حاليا. مع بعض المنمنمات من المطبخ العثماني ننهي الجزء الأول لجولتنا لقصر يلدز، وسنكون معكم قريبا بفيديو جديد عن حديقة قصر يلدز وجامع الحميدية، الذي يعتبر آخر جامع تم إنشاؤه بزمن الإمبراطورية العثمانية. كما سندخل إلى مكتبة السلطان عبد الحميد الثاني الهائلة. أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة ليشجعنا على نشر المزيد. دمتم على خير، والسلام.